في اخبارك كاينين الناس ضروري كيخصهم يشدوا شي لعيبة في يديهم يلعبوا بها باش يلاه يحيدوا stress ولا يركزوا اكثر، وبالخصوص الناس اللي عندهم ال ADHD. انا عندي منهم بزاف وغادي نوريك ربعه منهم اللي كنستعمل اغلب ديال الوقت. اول وحده هي هاد اللعيبة اللي كتشبه الدبابه، كيمكن لك تدخل هذه تخرجها تطور لها الراس، وعندها حتى الروايد ديالها كيدوروا. في حالة ما كتحملش هاد الاصوات بلا ما تكمل الفيديو. والثانية هي هذه اللي كتشبه الكارطه، فيها مغناطيس. عندك هذه اللي فيها عينين، كتقدر تبرك عليهم او كتبقى تحركها او كتبقى تدور فيها، حتى هي فيها مغناطيس. واحسن وحده فيهم اللي كنستعمل بزاف هي هذيك، كتلصق مع التليفون، كتقدر تستعملها stand وكتبقى تدورها. سمع الصوت ديالها. ولكن اللي فيها زوين اكثر هي عندها واحد المميز هنا كيخرج، الا بغيتي تحل بها شي حاجة شي، وتقدر تلعب بهم كيف ما بغيتي. هاد اللعيبات هادو الاسم ديالهم fidget toys، في حالة كنتي باغي تقلب عليهم، وهادو اللي وريتك غادي تلقاهم عندي في ال bio. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.